سلام هلا والله بالجميع. في هذا الفيديو راح نشوف 50,000 كبريت ضد سمكة. هل ممكن أن هذه السمكة تنطبخ أم لا؟ فقبل ما نبدأ لا تنسوا تكسروا جرس اللايكات والاشتراكات وفعلوا جرس التنبيهات. خلونا نجيب أكبر عدد ممكن من اللايكات والاشتراكات في هذا الفيديو. أيضا إذا عجبكم هذا الفيديو تنشرونا على وسائل التواصل الاجتماعي أو في جروبات الواتساب. ما أبغى أطول عليكم أكثر من كذا، خلونا نبدأ. اوكي بسم الله نبدأ. المقطع الأول صابون أو الكريم اللي نتروش فيه. اتوقع راح يحاول انه يذوبها. جاب هنا الكباريت. اوكي الحين راح يحاول انه يرتبهم مع بعض، بيسوي لهم مغاط اوكي علشان ما يطيحون. اتوقع يبغى يثبتهم تثبيت في البداية. والله مشوار. جاب كرتون. بيصمغه او بيحط فيه غارة علشان ما يطيح. اتوقع اي عشان ما يطيح، لان اللهب او الحرارة راح ما اتوقع. احس ان الحرارة راح تذوبه. والله كثير. والله شوف تخيل هذا الشخص فاضي. طبعا المشاهدات على هذا الفيديو كبيرة جدا، يعني تتعدى ال5 أو 10 مليون مشاهدة على اليوتيوب. شوفوا قبل ما يبدأ الفيديو اكتبوا رأيكم. ايش هل بتذوب الكريمة والصابون ام ان النار اللي راح تخسر؟ انا بالنسبة لي اشوف الصابون اللي راح تذوب، لان درجة الحرارة راح تكون قوية. الى حد الحين ما صار فيها شيء غير كذا. الطبقة الاولى فقط اللي تغيرت صارت اسود. والله واضح ان النار راح تخسر. لا شوفوا بدأت تذوب الصابون او الكريم. شوف بدأت تذوب. وشوفوا كيف الله يعينه يوم يجي ينظف. خلاص سودت الصابون. شوف سودت. شوف بدأت تذوب. خلاص اتوقع راح تخسر الصابون، مع ان النار بدأت تنطفئ. المشكلة ما في صوت. لا احس انه راح يصير تعادل. الصابون ما راح يعني تذوب والنار راح تطفى. اوكي النار انطفأت. واضح الصابون اللي فاز، مع اني حسيت ان درجة الحرارة راح يعني تذوب الصابون او الكريم. للأسف خسرنا في هذا التحدي، التحدي الأول. يعني الحرارة لسه ما دخلت جوا في النص، كلها على الطبقة الأولى فقط اللي راحت في أمها. سبحان الله المقاطع اللي نفس كذا يوم تناظر فيها تجيك كذا راحة. طبعا هذا المقطع الثاني اللي هو تحدي السمكة ضد 50,000 كبريت. تخيلوا 50,000 كبريت ضد سمكة. ممكن تنطبخ السمكة أم لا عاد الله يعلم. أنا بالنسبة لي أشوف أنه مستحيل شوية لأنه صعبة. يوم نطبخها كذا تحتاج درجة حرارة تكون عالية، غير كذا تحتاج وقت. يسوي حركات في الفيديو كذا. لا شيء كويس، شيء جميل. والله مسكين. شوفوا كم في كباريت كثيرة.
تخيل بس كذا هذا الفيديو عنده قناة تقريبا الحين بتدخل في المليون مشترك، يسوي مقاطع ناس كذا كلها تجارب، يجيب كباري ويجيب عليها مرة دجاجة ومرة سمك ومرة يجيب صابون نفس اللي شفناه بس كذا، وعنده مشاهدات بالملايين. هذا الفيديو تقريبا جاب حوالي 12 مليون مشاهدة. نفس الفيديو الأول راح يحاول إنه يصمغه علشان ما يطيحون مع الحرارة ولا هذا، عشان ما يطيحون. والله مشوار، جالس يجمعهم يربطهم ويصمغهم. اوكي جهزوا. شوفوا انزلوا تحت في التعليقات قبل ما يتكمل الفيديو، اكتبوا رأيكم ايش اللي بيصير، ممكن تنطبخ السمكة ام لا. انا بالنسبة لي اشوف انها شوية مستحيلة، لان يعني اذا جينا نطبخها في البيت تحتاج وقت، غير كذا درجة الحرارة تكون عالية. راح يحاول انه يقطعها علشان يحط فيها الملح والبهارات والليمون كمان. والله اشتهيت سمك. والله جعت. هذا لسه ما طبخها. اوكي حطها على الجهة الثانية. سبحان الله ما يتكلم ولا يسوي شيء غير انه بس يجيب اشياء ويسوي لها تجارب، وعنده متابعين ما شاء الله كثيرين، وغير كذا المشاهدات. كيف بدأ يقصرها علشان اتوقع ما تخرب او يصير لها شيء. يعني ما راح يشويها. طيب اذا ما كان يشويها وش بيسوي فيها؟ طبعا مو على الفحم، على الكبريت. يعني طريقة، يعني اكلة جديدة او طبخة جديدة. اوكي هذول الكباريت. اوكي خلونا نبدأ. شوفوا النار كيف يعني بتتوزع. شوفوا والله انتشر يوه. والله حرارة عالية، نار كبيرة. شوف والله بديت أشك ممكن تنطبخ مع الحرارة هذه. أنا حسبت الحرارة راح تكون يعني خفيفة، والله طلعت يعني كبيرة مرة. كمان القصير ممكن يساعدها يعني يخلي الحرارة أعلى. والله شوفوا النار كبيرة لحد الحين ما انطفأت. القصير بدأ يسود. ما أدري إيش إن الفيديو مسرع ولا مو مسرع، أحسن شوية سرعة. يعني إذا كان فيديو مدته 5 دقائق ممكن جلست أوه بعد 15 دقيقة، تخيل 15 دقيقة من النار. أوكي وانطفأت النار كل شيء. أتوقع راح يخليها تبرد شوية علشان يوم يجي يفك القسطير يعني ما يجي شيء. شوفوا القسطير من جد سود. يوه والله من جد شوفوا انطبخت. بعدين هذه صارت مندي ما صارت يعني، شوفوا مندي. والله من جد اشتهيت سمك. والله من جد انطبخت. والله حركة رهيبة. والله رهيب هنيك. والله فيديو جميل. خلاص شهيت انا. حط لها ليمون. احس انه بيجلس كذا بيجلس ينقنق عليها.
وبس هذا كان كل ما عندي. اتمنى ان يكون الفيديو نال على اعجابكم واستمتعتوا فيه. فاذا اعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تكسروا جرس اللايكات والاشتراكات وتفعلوا جرس التنبيهات، واللي ما شاف الفيديوهات السابقة يشوفها. وراح اشوفكم في المقطع الجاي، ودمتم في امان الله.